Hi guys، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيان. جيت لكم فيديو تتمة الفيديو ولا ما نعرف، حيت انا كنبدا الفيديو وكنقطع وما عرفاش. المهم انا غادي بغيت l'objectif ديالي او الهدف ديالي من هاد la partie من هاد الفيديو باش نبارطاجي معكم واحد les produits اللي يلاه خديت وواحد les produits اللي جربت وبغيت نعطي لكم الراي ديالي فيهم. اول حاجة بعدا نبدا بها هو الناس اللي كيتقداو من بيم. دابا هادي راه جايبينها، هاد الميزان الحرارة بيم زوين بزاف، كينفع وليدات صغار، كبار، عندك des animaux، عندك اي حاجه، زعما اي مخلوق غادي تبغي تقيس ليه الحراره، vraiment تنفع. digital، كتبركي على هادي باش كيشعل، كديريه على البلاصه. voilà، ها انا فيا 37، فهمتي؟ يعني زوين، زعما pratique وما غاليش، وقيله داير غير شي 120 درهم. affaire زوينة وانا عجبني وبغيت نبارطاجيه معكم. كاين حتى ديك la machine ديال ال tension كنديرها غير شي 150 درهم. كانت حتى ديك اللعيبة باش كنعبروا السكر كنديرها وقيله غير شي 130، 150. هما كانوش غاليين صراحه. و concernant les produits ديال كوريا، بزاف الناس كيبغيو يجربوا les produits ديال كوريا وما كيزعموش، يا اما على الثمن يا اما على المهم كل وحده والظروف ديالها. انا جربت هاد les produits هادو، لقيتهم في مرجان، كانوا جدا رخاص. هذا جربت غير هاد les deux produits، كان toner، كان واحد العيبه، المهم كانوا بزاف الحويجات mais انا اختاريت غير هاد جوج. كانت نيت خاصني واحد la crème hydratante وانا نقول بلاتي نجرب هذا. هنا كاين هذا سيروم وكاين هذا كريم. هذه مجموعة ديال الروز، هاد les produits مصايبين بالروز وداك الشيء. المهم ما نكذبش عليكم، انا راني ماشي جيت وبغيت نشكر لكم هادشي ولا نخيبو، ولكن راني vraiment جربت، راه خلي احتفظت بالكرتونه وداكشي عليه وديتكم باش نوريكم. المهم بلاتي نوريكم، ها هو، هي هاد القريعه السيروم، ها راه نديرو فيها اكثر من النص الحبيبة الزين. وهادي une crème hydratante، vraiment والله العظيم ما نكذب عليكم، انا عجبوني. ما نقول لكمش لقيت عليهم واحد ال résultat واو، فهمتي؟ ضروري كتجي واحد la période في الشهر بالنسبة للبنات كيتخربق لك وجهك، كيولي وجهك فيه حبوب، كيولي هذاك الشيء طبيعي وشي حاجة اللي عاديه. واخا يكون وجهك غزال ومرايه، كتجي واحد la période اللي كيولي حالته، يعني ماشي من les produits نبقاو نلومو les produits. ولكن هانتوما شوفوا، ها هو قريب يسالي، عاد بغيت نهضر لكم عليه. يعني vraiment راني خديت وقتي حتى جربته. يعني البنات اللي عندهم un petit budget، انا je conseille صراحه، زوينه، sérum، crème hydratante، زيدي عليهم شي gel nettoyant وصافي، هو عندك روتين باش ديري. الا كان عندك الامكانيات الله يسهل، سيري خدي داكشي الغالي ساهل، ولكن انا تهضر زعما مع الناس اللي على قد الحال. اويلي اختي، شنو جرالك؟ اشنو ليلي؟ خلعتيني بامك بامك بالبنادم، ويلا خلعاتني. عرفتي بقيت دايرة بغيت ندور قبيلة وخفت الا نلقى شي منظر ما يعجبنيش، خلعتني الزمره. المهم ما علينا، هادشي tout ce qui concerne هاد la marque. المهم سميتها ما عرفتش كيفاش كتقرا exactement. المهم سول Glam اولا سول Glam، made in Korea، rice serum او لا sérum de riz moisturisant، المهم hydratant و éclaircissant. واش éclaircissant كيفتح؟ الصراحة انا ما باليش تفتح، يقدر البنات اللي بيضات وداك الشيء يقدر يبان عليهم التفتيح، حيت انا de base انا سمراء. يعني ما غاديش انت تكوني déjà انت سميمره وغادي تسناي un produit اللي غيفتح لك اللون ديال البشرة ديالك alors que انت اصلا سمراء. يعني الميلانين هذيك ما كيتحكم فيهاش produit، يعني داكشي غتخربيق. ولكن زعما كتجربة ديالي انا حبيته، يعني زعما même si كانت exposée للشمس وداك الشيء، ايه c'est normal كانت برونزا، mais ما كانت برونزاش بديك la couleur الزرقاء الخايبه، فهمتي؟ voilà، ندوز دابا معكم لهاد ال sac. جريت على ليلي وغوتشي لانهم بصراحة برزطوني وما خلونيش ندير، كيدابزو، كتبدا تلح عليا، ما ما كنركزش في la vidéo اصلا، و déjà اني راه ما متعوداش ندير فيديو، يعني كان انا مقاتله مع راسي، هادو ما مبرزطيني. Bref، قلت لكم بالنسبة لهاد الصاك اللي غادي نوريكم، هاد les produits هادو كنت خديتهم من عند واحد ال parapharmacie اللي صراحة كناخذ من عنده presque دابا dernièrement بزاف. غير هو صراحة ما كنبدلوش، لانه comparé les prix ديالو مع parapharmacies اخرين، ما نكذبش عليكم، كاين شوية ديال الفرق في الاثمنه. تقدروا تلقاو هاد les produits moins chers في بلايص اخرين، possible، mais d'après l'expérience ديالي jusqu'à présent، مازال ما لقيتش des produits les moins chers par rapport ليهم. سميتو Beauty Market، زوين vraiment، كتوصلك la commande في 24 ساعة ولا 48 ساعة maximum. الا كانوا les produits ماشي disponibles كيعيطوا لكم تعلموكم. يعني صراحة انا حبيتهم، انا عجبني صراحه، وكناخذ من عندهم مرارا وتكرارا. اخر مرة commandيت من عندهم هاد la commande، غادي ن partager معكم. ها هو اللوغو ديالهم، Beauty Market. زوين صراحه، والله العظيم. زعما انا ما مستفدة حتى شي حاجة من هذا الشيء، ما اشهار ما حتى حاجه، انا تجربتي كنقولها وصافي. واخا انا كان éviter نهضر على شي ماركة ولا شي حاجه، ولكن كنبغي نهضر بالحقيقه، فهمتي؟ بحال par exemple هاد ال gel intime مثلا، ال gel intime راه كاين في ال pharmacien، في la pharmacie داير واقيلا شي 79 درهم او 80 درهم، هما راه دايرين ليه غير شي 54 درهم ولا 53 درهم. يعني quand même كاين الفرق، راه غير تحيدي 20 درهم من هادي، 10 درهم من هادي، 20 درهم، راه تشيطي وتشري produit واحد اخر، فهمتي؟ المهم خديت من عندهم هاد le gel nettoyant ديال، pas un gel nettoyant، plutôt c'est un gel intime. Ah oui، c'est un gel intime. ديوش عليا، عرفتي في واحد la fatigue، ما عرفتش شنو هادشي. المهم خديت هاد قالك مزيل للروائح ولا مزيل للعرق ولا ما شنو. خديتو. Alors دابا انا علاش خديتو؟ حيتاش انا كنبغي ال déodorant اللي كت hydrater et en même temps ما كتسدش المسام. انا كان كيسحب ليا هذا، حيت حليتو كان كيسحب ليا فيه الريحه، فيه شي ريحه زوينه، alors que فاش جبتو ما فيه حتى شي ريحه، ما فيهش ريحه لا زوينة لا خايبه، ما فيه حتى ريحه. Donc خاصك ديريه مع شي déodorant، يعني مثلا ديري déodorant ديالك وهذا غير تزيدي شوية d'hydratation، فهمتي؟ واللي زوين فيه ما كيديرش الولسيس، ماشي بحال كينطا وباباسات وداكشي كامل، واخا انا ما خصنيش نهضر عليهم. المهم هذا لا، هذا ما كيديرش داك الولسيس. انا très souvent كنديرو، عرفتي كي ضرب في 24 ساعة كتكون عندي شي ولسيسه، عرفتي ما كنقدر حتى نسد يديا. هذا لا، هذا tellement كديريه و léger، فهمتيني؟ هو ثقيل ولكن خفيف، ماشي الثقاله ديال كينطا وداكشي، خفيف عليهم وكيت absorber، يعني كت hydrater كيت absorber. ما عرفتش واش حليت، حيت خديت جوج، واحد محلول، هذا محلول. غندير غير شي شوية حيت ما بغيتش نسالك راسي باش نوريكم. المهم ما عرفتش le prix ديالو بالضبط، ما كانش غالي. هانتوما شفتيوه، هانتوما فهمتوني. ها عرفتي كيمشي راه مزيت، كي hydrater، واخا كيخلي ديك la couche بيضة، ولكن ما فيه normalement فيه حتى ريحه. دابا شميت واحد الريحة خفيفه. المهم في واحد الريحة خفيفه، ولكن ديك الريحة ما عطيهاش، بحال قلتي ما فيهش الريحه. شتي؟ ها هو صافي، فهمتي؟ والله الا عرفتي راه خفيف، ها هو ما كاينش، بحال دايرة غير شي زيت. المهم انا حبيته صراحه، عجبني، غادي نعاود ن commander منه parce que vraiment عجبني، انا عجبني. خديت من هاد la marque DCP. هاد la marque DCP مشهوره، عارفينها الناس، ولكن لقيت انا بوقيله بوحدي اللي ما كنعرفهاش. الا كانت وحده فيكم ما كتعرفهاش تقولي لي. عرفتي الناس كيجيو من اوروبا وفرنسا وداكشي، واخا هادي راه laboratoire français، ما عندهمش فرنسا، يعني كيتمو جايين حتى المغرب وكيشريوها، كيكيلو من هاد ال produit وكيديو. عرفتي نتوما راكم البنات اللي. زعما عندهم هادشي ديال les produits، هاد les produits éclaircissants وهاد التخربيق. هاد genre de produit غالي، normalement غالي. اي حاجة كتوحد اللون وداك الشيء ولا كتحيد الكلاف، داكشي كله كيكون غالي. كيكون le produit داير 400 درهم، داير 500 درهم، القليلة واحد 300 et quelques، المهم ما تيكونش رخيص. هذا par contre عرفتي راه واقيلا غير شي 100 وشي صرف، 100 وصرف، شحال بالضبط ما عقلتش. المهم زوين، واصلا ها laboratoire DCP زوين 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 بزاف. يعني انا ما مجرباش ولكن vraiment كيشكروه الناس. ها هو اللي بغات تسكرينيه، زوين هذا gel nettoyant éclaircissant، gel éclaircissant actif، tout type de peau، يعني كاع les peaux. ندوشي، والله fatiguée بزاف. المهم فين نعاس، يعني كيطفاو، ما عرفتش مالي. خديت l'écran ديالو، ما جربتهاش، ما عرفتش. انا كنقلب على شي écran اللي ما يحرقنيش في عينيا، قتلوني. عرفتي البنات، كندير l'écran عينيا تنبغي، عرفتي كيقتلوني عينيا. و des fois تندير واحد l'écran لدرجة كنحس بالمروره في فمي. واش حتى نتوما او لا لا؟ الله يعطيكم الستر. واش عرفتي بعض المرات كنبقى نشك، كنقول ماما راه فيا المرونه فمي، كتقولي راه واقيلا غير من داك l'écran اللي دايره. والله العظيم. المهم واحد les produits كنت شريتو من تركيا، من داك gratuit بالنسبة للبنات اللي كيمشيو لتركيا. هو زوين زوين هذاك l'écran، ولكن حتى راه كيخلي واحد المرورية في الفم. وشتي كت hydrater في وجهك وكتحسي بالمروريه، يعني القضية راه مجهده حامضه القضيه. المهم انا جربت هاد DCP، شريتو mais مازال ما جربتوش، غنجربو معاكم ونقول لكم شنو كاين. Crème solaire invisible ultra protection SPF 50. المهم نشوف. وخديت هذا، كيجي مع هذا، هذا وهذا. نشرح لكم هذا تا هو c'est un gel nettoyant moussant. هذا par contre البنات اللي عندهم les imperfections و l'acné والحبوب، يعني هذا زوين البنات اللي عندهم الحبوب، اللي عندهم la peau دهنية مختلطة الى دهنيه. يعني فاش كنقولوا دهنيه، انا راني بشرتي دهنيه. تخيلوا انا المكياج راه ما تيجلسش ليا، يلا كنماكي وجهي كضرب ساعة maximum وجهي تلقى داك المكياج ناض من بلاصتو. عندي هذا المشكل عواس. المهم هذا سميتو trio acné gel nettoyant، وهادي la crème ديالو، هذا soin sébo، c'est-à-dire وقيله تيوازن لك ال sébum في وجهك، يعني ماشي يبقاش وجهك غير يطلق يطلق يطلق. الصراحة كانوا فيا واحد الحبوب، راكم عارفين ديك la période من le mois، جاوني واحد الحبوب اللي vraiment تيضروا، اللي خصهم يطولوا. هذا الصراحة يلاه راه انا بديت quelques produits وانا مازال ما حليتش معاكم هادشي. عرفتي ما نكذبش عليك، vraiment دابا انا من الاخر هادي بعدا ناضيه. هادي اللي بغى البنات اللي فيهم الحبوب، تيجيهم الحبوب ولا كيطلع لهم وجههم الحبوب، حتى كاينين شي بنات مساكن ولا ولاد الحبوب اللي عندهم راه لا اله الا الله، تيبقاو فيك. هذا روتين خذوه، اقسم بالله حتى واعر ورخيص، راه ما غاليش. هادو بجوج بيهم وقيلا شي 200 درهم ونص. ايوا اللي بغا وجهو يعتق وجهو، زعما داكشي ديال ديري الصابون، ديري الحامض، داكشي راه الصراحة بيني وبينك راه ما كاين والو. وهذا تا هو un gel nettoyant، باش عرفوني انايا مع وجهي دهني. المهم هذا gel nettoyant ديال Effaclar ديال La Roche-Posay اللي معروف واللي غني عن التعريف. هذا اش غنقول لكم، نيت هو ديال les imperfections، ديال la peau grasse وديال داكشي. Vraiment تي بحال تيحيد لك، بحال تيدير لك ال peeling ولكن بواحد الطريقة خفيفة ما كتحسيش، وكيخلي لك واحد la brillance، كيخلي لك واحد la peau زوينه. دابا انا حاليا راه ما كنديرش هادو، كندير واحد اخر كنت شريته من تركيا تيسالي عاد باش نت concentrer عليه هادو، وديك الساعات عاد سميتو. هادو déjà راه مجربه ومجربه، دابا عندي ما نقول فيه. هادو اللي ما مجرباهمش، DCP اللي اول مرة كنجربو، اما La Roche و Vichy وداكشي مجرباه. عنديش فيه مشكل. صافي، ملي تقديت من عندهم عطاوني واحد les échantillons، عطاوني هاد العيبات هادي ديال CeraVe crème hydratante، عطاوني écran حتى هادي بحال CeraVe نيت هذيك، هادي حتى هي écran، هاد فيشي هادي ديال الكولاجين، عاوتاني فيشي ديال الكولاجين. عطاوني هاد CeraVe gel moussant صغيره، وهادي crème lavante، وعطاوني هاد السيروم هذا. شنو هذا؟ هذا crème pour le corps hydratant. هانتوما صافي، وعطاوني هاد الصويك، هذا الصويك هذا ديال هكا البحر ولا شي حاجه. voilà، عطاوني هذا ديال فيشي. صافي، زوين هكذايا la plage وداك الشيء، تحطي فيه les produits ديالك، c'est joli et c'est sympa. تحطي فيه هكايا l'écran هكا cute. صافي، هادشي اللي كاين. هادو هما les اللعيبات ولا les achats اللي كنت باغا ن partager معاكم. الصاد مشعلش la clim الصاد. المهم voilà، هادو هما les produits اللي كنت ن partager معاكم. راه كيف قلت لكم راه ما اشارات حتى شي حاجه، غير انايا حيت عجبوني les produits surtout ديال DCP وعندك هذا ديال بيم عجبني بزاف، وهادو خلاص ديال الروز راه كاينين disponibles في مرجان، كاينين غير بشي 56 درهم ال produit. راه vraiment زعما pour un début اللي عنده budget صغيور ما فيها باس زعما يشري راسو، حيت هادشي الصراحة راه مهم لا الولاد ولا البنات. وهادشي اللي كاين، surtout الغسيل، surtout باش كتغسل وجهك ضروري خاص يكون عندك شي حاجة vraiment زوينه، surtout حنا مالين la peau grasse، وجهك كيتغسل بشي produit زوين وموراه crème hydratante زوينه، وبالنهار l'écran. هاد les trois produits اساسيين. اما داكشي الاخر، سيروم ما سيروم، داكشي كامل داكشي غا خضرة فوق طعام، الا عندك بصحتك، اما ماشي ضروري. هادشي اللي كاين، سالا الفيديو هنا، نتلاقاو في next day.